هذه الصور كان يمكن أن تبقى في الألبومات العائلية فقط، وألا يعرف أحد سوى الأقارب شيئاً عمن يظهر فيها، أين كان يعيشون ويعملون وبما كانوا يحلمون. بيد أن ذلك كله تغير مطلع الربيع في عام 2020. هؤلاء هم العاملون الطبيون والصحيون الذين كانوا ينقذون الناس في أيام الجائحة الأولى، وهي الأيام الأقصى. كل واحد منهم في بلدان مختلفة وقارات مختلفة، قد أدى ببساطة عمله بإخلاص لكي يحيا الآخرون.